هلا والله حبايبي، شلونكم شخباركم؟ اليوم راح اخذكم vlog كلش حلو، حياتي اليومية شلون اتمرن وشلون شغلي. تمام؟ قاعة الدبابات يتواجد بيها كابتن عمار وكابتن حيدر. تمام؟ دول مدربين كلش حياتي، وادري بيكم راح تشوفون هذا الفيديو. راح اراويكم فلوقات اليوم كلش حلو، هذا vlog يعني طويل. تمام؟ حياتي شلون اشتغل وشلون راح اتمرن. تابع ال vlog. كل ساعة ادور كابتن حيدر وين؟ صار لي ساعة ادور عليه، وينه وينه؟ شوفه وينه؟ هذا الكابتن. كابتن، صار لي ساعة ادور عليك. شلونك؟ شلون الصحة؟ كابتن سؤال، هاي انا متابعين ادل القاعة مالته، وين مكانها بالضبط؟ قاعة مدينة الألعاب القديمة. ايه. قرب أسواق المائدة. حلو. الطابق الثاني. كابتن اللي يجي من طرفي له خصم؟ اي اكيد له. ابشر. عبد الله المشهور بعد. بعد قلبي. الله يحفظك. بعد قلبي. شفتوا كابتن عند اخلاق يعني ما ينصف فيها، تمام؟ وحالكم هسه حتى بالتمارين، تمام؟ ترى ال vlog قوي كلش، تمام؟ هاي القاعة، هاي القاعة شقد حلوة. وعيبها قاعة كبيرة يعني كلش حلوة، تمام؟ حالكم القاعة كبرها. راح اخليكم اليوم تونسون. هاي المكتب مال كابتن حيدر وكابتن عمار، ما شاء الله. ذاك هسه حطيتكم عليه. هلا بعمار، شلون الصحة؟ عمار صار لي ساعة ادور عليك. حبيبي. شلونك؟ شلون الصحة؟ حجي انا عندي كورسين، اكمل يوم كورسين واطلع ازين الباقي دوام عندي انا. اسمه ما عندي شيء. ترى هذا vlog على اليوتيوب راح ينشر. خليه يشيل. ليش ساعة تجي؟ شوف شوف. ليش ساعة تجي؟ يلا تعال خليني اكمل لك المنهج ونظام الغذاء واطلع، يلا تعال. تعال. يلا الله يكرمك. شلونك كابتن؟ السلام حبيبي حبيبي. صار لي ساعة ادور على الكابتن حيدر والكابتن حيدر بالقول لقيته. موجود. وهسه انت لقيته. بس منشني الصراحة، منشني وطالع فد شيء ما شاء الله مصلى على، ما احسد ترى انا ما احسد. ما احسد، انا ما احسد الفراش. طب لا الله. كابتن هسه انا دليتهم. رادوا كابتن حيدر، تمام؟ وقلت لهم لو كابتن حيدر ما موجود وانت موجود ترى اثنينكم واحد ان شاء الله. ان شاء الله واحد. لو يجي من طرفه خصم لو مو خصم. اكيد عبود خصم. خصم لو مو خصم. عبود اي شخص يجي من طرفك له خصم. تدلل عليه. والنعم منك كابتن. هسه راح اسوي متابعينا راح يعرفون القاعة ويشوفونها. حياك الله باي وقت. نفس ما شفتوا، شفت اخلاقه ما ينصف. راح اوريكم القاعة شلون حلوة ومعاملها ويا اللاعب، حتى ويا اللاعب فوق راسه وما يعوفه. الدبابة. نعم. شوف حتى كابتن حيدر، شوف فوق راس اللاعب، يعني ابد ما يهده، تمام؟ انتم رسمان حاطوا تاكلوا باكر مرة، هاي يمكم، هذا لا يمكم جري، هذا اضعف من عندكم. هذا بيك قاعد شفت الفيديو. هسه راح نتمرن، تمام؟ وراويكم التمارين ايش قد حلوة. تمام؟ اليوم انا عندي صدر وعندي كتير. هذا يقول طلعني يابا، طلعتك. عم يقول سنك العافية. حبيبي الغالي. يلا حبايبي، انتظروا على الفلوقات اليوم نار، تمام؟ بس انا بس اهل الخليج. طول الملعب متواصل، طول الملعب متواصل. انا اللي كملت التمرين، تمام؟ وهذا ال store مال القاعة كملته، تمام؟ وان شاء الله شغلي هم راح اراويكم شلون اشتغل وين اروح وين اجي. تبون ستوريات. هلا والله حبايبي، شلونكم شو اخباركم؟ نفس ما وعدتكم وقلت لكم راح اسوي لكم vlog كلش حلو وحياتي اليومية وين اروح وين اجي. اول شيء سويت لكم بالقاعه، وهسه ثاني شيء راح اروح للشغل واوريكم شلون اشتغل شغلي واجمع كلهن واجي، تمام؟ شوفوا ال vlog اليوم كلش حلو، بس شوفوا على ستايلي حلو ولا لا؟ اعطوني رايكم بالتعليقات، ايش قد؟ 100 من 10 لو 5 من 5 لو 10 من 0، اعطوني رايكم. اويلي هذا شارع باوله اللي يجينا، اويلي ذي ذاك بيتنا، اويلي شو تقولون حلو؟ شو تقولون هاي كان تحديد؟ كلام هاي يحتاج من الله انه حلو. حبايبكم هاي اول مرة اصور vlog، تمام؟ وراح نشطع على قناة اليوتيوب اسمها عبد الله رائد. وهذا الفتايات فوق راس طايرة. طيب، تمام؟ وراح اروح من هنا، ما راح اصعد يابا 15، 500 دينار ذبني قبل بالولايه. تمام شوفوا هاويكم vlog اليوم شلون اليوم. شوفوا وين اوقف، شوف ذيك العمارة اوقف جواها، تجيني السيارة، راح تجيني السيارة اعطيها 500 دينار تذبني بنص الولاية. انتم شوفوا الفلوقات اليوم نهار ثاني ال vlog الثاني. السلام عليكم. لا زحمة قلبي، هاي واحد. السيارة اليوم في أوقات اليوم راح أونسكم شلون ما شغل فيه. راح أدليكم المكان وشو وياي وباكر. مسار طويل كلش هذا المسار واخده. راح أدليكم مكاني وين ال store بالضبط. تمام؟ شوفوا وياي بعد، شوفوا الأجواء كلش حلوة. أنا قدام أجي منه وأسلم على علاوي. أم علاوي شلونك؟ شلون صحة؟ هذا عم علاوي ذهب، أدري راح يشوف الفيديو وباوع. وقف الوقفة بالعرس طول حياته ما أنساها، هالشي أكيد يوقف لي عمي من فوق أبوي. وهنا صار شغلي بعد عرقت جب من باب الحسين. بس انتم تستاهلون هذا التعب كله، تستاهلون. ذاك المكان اوقف فيه وين تصف الدراجات. عالسكينة عالسكينة خوتنا احنا، عالسكينة خوتنا احنا. عباية بس انا ما اقدر، حتى ما اقدر اسولف. فاهم ليش؟ هنا لازم يقول بلف، هنا بلف، وهذا راعيهم ذاك شلوحي، ذاك راعين ذاك الولد. تمام؟ شلون فتحت العباية وبركت تفتح. تمام؟ وهذا فلوق ده شنو؟ السلام حبايب، هذا واحد من متابعيني. تحبني ولا لا؟ ترى راح ينشر على اليوتيوب. عادي؟ عادي. يلا حبايب، هاي الهريسه كلش حلوة، طلعوا وياي تاكلون وياي هريسه تفوتكم وحاره طيبة. تمام؟ حاليا وصلنا حي رمضان. تمام؟ وعاويكم الاجواء ايش قد حلوة، تخبر كلش حلوة. هذا شارع حي رمضان، هاي العالم عالقة متونسه. ابو عليوي ملجدج. اي والله. عمي الستوريات النار كل يوميا راح انزلكم على اليوتيوب. تمام؟ واو شوف الستوريات النار، بس لما اوصل للبيت انهي لكم، بس اوصل للبيت انهي لكم. وراح نمشي وراح نمشي. وهذا اني احبكم اموت عليكم. وهاي الجامعة، جامعه مال العتبة كلش حلوة، المكانات كلش حلوة، ستوريات كلش حلوة. شوف ال vlog الاخير راح اسوي لكم ختامية بس اوصل للبيت. هلا والله حبايبي، شلونكم شو اخباركم؟ من هنا ونوصل ختامية ال vlog. وشفت الحياة اليومية، صورت من البداية للنهاية وانا اروح وين. الا عجبكم هذا الفيديو اريد من عندكم توصلوه 100,000، ما يبينكم ولا مليون ولا 100,000. خلونا like وتعليق واحبكم.